سلام الغزالات، مرحبا بكم في القناة تاعكم. اليوم راح نحكيو على le séchoir تاع سيريوتي. هاد le séchoir خواتاتي راني شريتو هاد الفترة الاخيرة وراني نستعمل فيه وحبيت نهضر لكم عليه. علاش؟ parce que بزاف تاع البنات سقساوني على اختيار السيشوار، واللي حابين يشريو سيشوار، واللي رايحة تزوج حابة تشري سيشوار، ولا كذلك les coiffeuses حفافات حابين يشريو un séchoir يستعملوه وما يندموش عليه ويقعد مده طويلة. Alors علاش انا نخير هاد la marque خواتاتي سيريوتي؟ كان عندي déjà un séchoir تاع سيريوتي، كنت وريت لكم في les séchoirs تاعي. كنت شريتو كنت مازالني نقرا في 2011، يعني مده طويله، ولحدينا هذا مازال marche ومازال خدام. علاش شريت هذا؟ parce que علاش القوة تاع هذا اكثر من هذاك اللي كان عندي. L'essentiel راح نهضر لكم عليه، نحكي لكم عليه ب les détails، ريحوا معايا حتى la fin نتاع la vidéo. اول حاجة، هذا السعر تاعو راه ما يوالمش الجميع، ولكن الغزالات تاعي نوصيكم حاجه: كي تجيو تشريو un séchoir ولا اي حاجة وتكون غالية والفائدة تاعو مليحه، معليش نحط فيه دراهم. انا كنت شريتو par facilité، ولكن نتوما اذا راكم حابين تشريو un séchoir ننصحكم ونعاود ننصحكم، لمو دراهم خواتاتي. ماشي تشري لي un séchoir تاع 100 mille ولا 200 mille ومن بعد يفسد لك تمتم ولا ما يعطيكش نتيجة مليحه. De préférence لايم دراهم واحد 6 شهور 7 شهور، لايم دراهمي ونشري حاجة اللي تفيدني واللي تقعد لي des années، يعني يقعد لك فايت 10 سنين، garantie يقعد فايت 10 سنين ويمد نتيجة مليحه. Le prix تاعو هذا ما بين 780 الف حتى ل 820 الف. انا كنت شريته على ما اظن 820 الف، وكنت خلصتو par facilité، يعني مديت une tranche وعاود مديت une tranche، parce que علاش؟ اللي نشري عليه ال cosmétique يعرفني وكان عطاهوني، يعني جبته معايا للدار واستعملته plusieurs fois. علاش خيرت هاد le séchoir بالذات؟ اول حاجه، voilà كيفاش يجي داير. اول حاجة البنات، كي تجيو تشريو le séchoir، الحاجة الاولى اللي تخمموا فيها لازم يكون السيشوار خفيف، يعني ماشي ثقيل، الوزن تاعو ماشي ثقيل باش ما يغبنكمش، surtout البنات اللي عندهم الشعر طويل، باش parce que علاش نقعدوا مده طويلة باش نكوافيو الشعر تاعنا. Donc الا كان الوزن تاعو ثقيل راح تتعذبوا، يعني باش تكملوا الشعر تاعكم حتى تسوفريو، يولي اليد تاعكم يوجع normal. هذا الوزن نتاع الريشة خواتاتي خفيف بزاف. تاني حاجة اللي عجبتني فيه هو الخيط. شوفوا، راكم تشوفوا الخيط نتاعو شحال طويل. Voilà راني ملويات والخيط نتاعو طويل، يعني même si la prise تكون بعيده، par exemple تروحي بلاصة تروح تديه معاك و la prise تكون بعيدة على المراية، يساعدك غايه، parce que علاش طويل الخيط نتاعو. مهم كيما قلت لكم الخيط نتاعو طويل ويساعدكم bien. ثالث حاجة خواتاتي، voilà نشوفوا les vitesses تاعو كيفاش دايرين. عندنا رقم 1 وعندنا رقم 2، وعندنا هنا الفوق هادي باش تنقصوا في الحرارة، وعنده خاصية التبريد. Voilà هادي اللي تمتم باش تبردي. خاصية التبريد مليحة البنات، كي تكملوا السيشوار تاعكم تعاودوا تستعملوه بالبارد باش يقعد الشعر تاعكم مده طويله، يعني تكوافيوه مده طويله، ولا اذا حبيتوا برك تنشفوه وما تحرقوهش، يعني برك اللي عندها شعرها رطب وتحب غير تنشف الشعر. هاد الخاصية نلقاوها في معظم les séchoirs. عنده la tête هادي، تلقاو عنده زوج تاع les têtes، وعنده la tête هادي. هادي تستعملها، هذا يخرج لك الشعر كيما شغل كي ديري lisseur الشعر تاعك يخرج هكاك. وهادي تستعملها وحده اللي ما تحبش تحرق الشعر تاعها، يعني يكون شعرها déjà مليح، دايرت له كيراتين ولا دايرت له défrisage، وتساعدها برك هادي parce que تخرج شوية الهواء اكثر من هادي. وهادي الهواء اللي تخرجو كيما نقولوا شغل يبازي في الشعرة، هو يخرج الهواء قليل و en même temps يجي شغل كيما راكي ديري lisseur كيما قلت لكم، parce que يخرج الهواء تاعو سخون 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 يا البنات، يفاجي يفاجي. يعني كي تضربي، كي ديري في la prise وتضربي وتسمعي الموتور تعرفي بلي راح يفاجي لك على الغمة وتكوافي facilement الشعر تاعك. بالنسبة للدرجة شحال فيه، راح نوري لكم فيه 2000. 2500 واط. هذا مصنوع في l'Italie، معروفة بزاف la marque هادي، ويعني هاد la marque خواتاتي اللي ننصح بها، parce que بزاف البنات سقساوني على les séchoirs ويقولوا لي احلام شوفي لنا سيشوار رخيص. صراحة انا les séchoirs جربت ملي كنت صغيرة وانا نستعمل في les séchoirs، جربت بزاف ما لقيتش une marque خير من هادي. هادي la meilleure. على بالي بلي le prix ماحش يساعد الجميع، ولكن كما قلت لكم الغزالة تاعي نلايمو الدراهم ونشريو حاجة مليحة اللي تشد لنا des années. Voilà، donc هذا le séchoir تاع سيريوتي ننصح به 1,000,000%، من اروع ما جربت، ونفضل هاد النوع تاع السيشوار. Voilà، 4500، 4500. كان عندي تاع 4200 كيفو، غير كيفو، c'est le même، يعني نفس الفعالية ونفس. اذا ما لقيتوش تاع 4500 تلقاو تاع 4200، كيف كيف، يمد نفس الحرارة ويمد نفس الفعاليه. هاد le séchoir خواتاتي ننصحكم به ونقولها ونعاودها، c'est le meilleur séchoir في السوق الجزائري، ما كاش كيفو صدقوني، حتى في الخارج، parce que ما تلقاوهش هذا في الخارج، ما تلقاوهش في فرنسا، مش كيتش يتباع. بالك تلقاوه sur les sites، ديروا la commande et tout في امازون ولا ما على باليش، mais في الاسواق الفرنسية ما تلقاوش. كاين اللي من تما كيجيو لهنا باش يشريو هاد le séchoir، بزاف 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 شباب، ننصحكم به. Voilà كيفاش يجي. تهلاو في رواحكم الغزالات تاعي، ان شاء الله تكونوا فهمتوني. على بالي كاين اللي يحوس حاجة رخيصة وكامل نحوسوا حاجة رخيصه، ولكن في بعض الاحيان de préférence تلايمي دراهم وتشري حاجة غالية خير ما تشري حاجة رخيصة وترميها. Voilà، تهلاو في رواحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، تبقوا على خير.